السلام عليكم. تبدا الحلقة بمشكل في المونتاج. ايا يوريونا direct نسيم يضرب في السيد اللي كان مع مرته، وصبرينا تقول له sauvage، حبس حبس، راه قتلته. ايا هو يتبانيكا، طارشو بمخده، لا غير طارشاتو بمخده خاوتي، وهو هرب هرب الطهر. وبعد يروح عند خالو يقول له قتلته قتلته بيدي هادو قتلته. يقول له خالو calme-toi، راك sûr باللي قتلته؟ يقول له ما على باليش. يقول له سمعت قلبه باللي حبس. يقول له انا على حبيبته وانا باه نسمع له دقات قلبه. دي جستها من عندي خاوتي. ايوا بعد يولي يقول له خلاص calme-toi calme-toi، يركبوا في الطوموبيل ويديه معاه. ايوا نشوفوا المهيبله هذه بعد ما تزوج بها احمد، يقول له بنت وانا مانيش قابله، يقول لهم انا ما جيتش نشاوركم والدار داري. يقول لي لا بغيتي نشري لك دار واحدة اخرى تسكني فيها، يقول له لا لا، يزيدوا يكرهوني اكثر. بدا نشوفوها وحدها تخيل في شمبرتها، تخيل في زكي، وتخيل في بويها وامها وهي كي كانت صغيرة. ومن بعد تروح عند جميلة تشفى فيها، تقول لها انا بانت لك تزوجت على جال نحب احمد. قالت لها داك الشيء بوخ على روحه، قالت لها انا جيت لهنا باه ننتقم منكم واحد واحد. ومن بعد تروح لماريا بنتها وتقول لها طيبي ليك ما ناكل، تقول لها علاه انا خدامه عندك، تولي تشدها من الشعر وتكركرها. ومن بعد تقول لها راني على بالي بلي راكي مع زكي ولد عمتي وهاو يتمسخر بيك، ويا اخي قال لك هاني acteur وقال لك هاو عندي الدراهم. قالت لها هذاك هاو ريح في الشباك وهاو ال numéro تاعو وهاو كان يعيط لي. تقول لها ما تقوليليش امنتيه هي واحد البهلوله. ونشوفوا دريس يطالب بحقه ويطالب به يعدلوا له في ال contrat بعد ما كان السيد هذا يستغل فيه، واللي يقول له على بالك باللي نقدر ندخلك الحبس، على بالك باللي راك مسيني contrat بشرط فيه 500 مليون، منين راح تجيك 500 مليون؟ يولي يقول له ولا غير عنده الحق هاني. يولي يجي هاني ويجيب له الدراهم، يجيب له 500 مليون، يقول له هاي وهاي نفسخ العقد. ومن بعد يجي المعلم مول الاستوديو يقول له انت حشيتها لي، يقول له انت كنت تمسخر بيا وتقول لي contrat ب 800 مليون وانت راك مسنيلو ب 300 وراك حاب تورثني، خرج عليا خرج عليا. ايوا نشوفوه راح للحومه تاعو بعد ما ولا مشهور، والدراري يصوروا معاه يقولوا له درنا dédicace. بعد تشوفوا زهره جارته اللي كان يحبها تقول له صح دريس، يقول لها راجلها شكون هذا؟ تقول له هذا كيما خويا هو ولا chanteur كبير. يقول لها اللي يسمع يقول عالم ولا امام ولا. يقول له بصح هذا وش بيك، هذا راه كيما خويا لازم نروح نسلم عليه. يقول لها كيفاه تسلمي عليه مهبوله انتيا؟ وعنده الحق خاوتي، اذا مهبوله انتيا كيفاه تروحي تسلمي عليه؟ هيا امشي قدامي نجيبك لهنا ونندم، هيا امشي. نشوفوا ايه تخمم، تقول لها نجمه وش بيك؟ تقول لها على الدراهم هذوك، تقول لها اخي قلت لك دوك نجيب لك انا. بعدها تروح تجيب لها الدراهم. انا اللي ما فهمتهاش خاوتي، هذه واحد يفهمها لي انا قسما بالله. احمد اللي يشوفو عنده قصر وعنده دراهم وعنده 4 طوموبيلات تحسب شغل رجل اعمال كبير ولا وزير، ولا هو غير عنده محل تاع pâtisserie. عنده محل تاع pâtisserie في Alger من الطبقة البرجوازيه هذيك. ما تجيبوا لي وحده عندها 7 سنين وهي في الحبس وكانت حق اللقمة ما عندهاش، وتخرج تركب في طوموبيل الله الله وتزيد تمد الدراهم. سمحوا لي وما قولوا لنا باللي صاحبتها مدت لها دراهم. المهم تولي تجيب لها الدراهم وتقول لها روحي شري الحوايج وانا نريح لهنا في الحانوت. ومن بعد يجي حميده الشيفور، رؤوف الشيفور يوصلها، وتوتات غير من نجمه تلحق لها هنا. surtout مين تقول لها ايه في الدار راني رايح نبات مع نجمه باه نكملوا la commande. surtout مين تزيد توسوسها جنة وتقول لها هذه مازال ما على بالهاش باللي راهي امها وراهي راح تدور عليك. قالت لها مالك تعرف كيفاه، غي انا بنتك وغي انا اللي راح ندوم لك. اخر الحلقة نشوفوا النجمة كي كانت خارجه من المحل تتلاقى بدريس اللي راح يشري البقلاوه للطفل الصغير، وتخلص الحلقة. والسلام عليكم ورحمة الله.